كيخدمو عقلهم غير النفقة وهذا الشيء، زعما كيخدموا عقلهم غير في النفقة وهذا الشيء. لطيف الحشايم، والله ما تثقوا الخد دعني. شوف لامبو ياك، هو لامبو، شوف شنو عاملين له هنايا. ربي هادشي لطيف الصناب. انا نشوف هادو من وسط. شي وحده شافت واحد لومبورغيني في الشارع، جبدات ورقة كتبات فيها السمية ديالها والسناب ديالها وحطاتها له تما، زعما فاش يجي غيشوف السمية ديالها وداك الشيء وغيعيط ليها وغادي يدوي معها وغادي يتزوج بها. دابا هذه هي الفكرة اللي ولات عند البعض. ودخلنا عليك بالله واش هذه فكرة صحيحه؟ دخلنا عليك بالله واش هذه واحد غادي يتلاقى مع وحده صدفة بحال هكا وغيقدر يفكر انه يتزوج بها؟ من وسط دخلوا عليا الدراري، دخلوا عليا، دخلوا عليا كاملين بكم لينا، والله ما كتحشم علينا والله. تفو هادشي هذا صح، طيحوا براسكم انا هاد الدرجة، والله ما يهضر معاك هذا، والله ما يهضر معاك بلا ما تحاول. طيحوا براسهم حتى لهاد الدرجة كاع. كاين شي بنات والله ما كيديروا العز على راسهم، والله ما عندهم القيمة، والله ما فيهم النفس، كتلقى ما عندهاش كرامة وكتدل راسها، كدير شي تصرفات كطيح براسها لواحد الدرجة ان شو هي ما احترمتش راسها وما عطاتش القيمة لراسها، وبغات واحد الانسان واحد اخر يحترمها ويعطيها القيمة. اعطي القيمة لراسك انت باش الناس يحترموك ويعطيوك القيمة. ولكن يبان لي دار لها الشوهه هاد خونا هذا. عطيونا الراي ديالكم اخوتي في هاد الظاهرة اللي ولات منتشرة.